حياتي وقلقتني وقلقت لي عائلتي وقلقت لي بزاف الحوايج. وانا حاليا دابا عندي واحد 39 عام ولا 40 عام، وانا هي باقي ولا ولاد لا وتشاد. وديك 49 عام دوزت فيه واحد النوع ديال 17 ولا 18 عام ديال السجن، ماشي سجن واحد، سجون هما. ودوزت فيها واحد 24 عام ولا 22 عام بليه، يعني ديك الفورمة ديالي الحقيقية ولا ديك النور ديالي اللي عطاني الله حقيقي، ولا ديك التعامل مع والدي الحقيقي ولا هكا ما بقاش. شنو سمعوا اللبس من الصغر داتني الحاج، دمرتني، اي لعبه وصلتني. حيت انا اعوذ بالله من قلت انا كنت صغير، كنت واحد يلاه بديت البلية، باقي ما تبليتش، كنت بحال شي ياقوته. الا كانت سبرديله دايرة 30000 في هذيك الوقت 40000 خصني نلبسها نبيل. كان التليفون اول ما يدخل البلاد عندنا نبيل خصو هو الاول يدير التليفون، والتاريخ راه كيحكم. حتى التليفون دخل حتى 2002 2001 2003، وكنت مهلي في راسي وعاطي بزاف د الحوايج راسي. ومن بعد البلية وانا ندابز وانا نمشي للحبس، ومن خرجت من الحبس تضربت في وجهي، ومن بعد عاوتاني خرجت من الاجرام، ومن الاجرام للبليه عاوتاني زدت دمرت، عاود مشيت للحبس ضربت عباد الله، عاودوا ضربوني، عاود ضربت عباد الله. البلية المرحلة ما كتساليش، فهمتي؟ ديك البلية ما كتساليش. لا اله الا الله محمد رسول الله. بحر البلية نبي، بحر اوسخ ما يكون هي البلية. مشى الزين مشات الصحة. لا الحمد لله، النور كيبقى عطية الله، باقي زوين، فهمتي؟ هو اللبس الصحة الله، هو داك الشيء كيبقى الله سبحانه وتعالى. العلم والله، الا كان مشى الزين ديال الوجه يبقى زين القلب، ولا الله اعلم يقدر يكون داك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى. اللبس الا حكمتي انت بهذا الشيء مشى الزين مشى اللبس، لازم الله. باقي امي انا كنبان لها بحال عاد ولدتني. اي واحد ولو يكون كيما بغا يكون نوعه، ماشي البلية فيه البليو. عرفتي كي كيبان لمو، كيبان لها مو حليب، كيبان لها نور العين. وباقي الحمد لله مرضي الوالدين، باقي كيحبوني خوتي، باقي كيتهلاو فيا، كيعطوني قيمة، كيحضروا راسهم من جهتي في المراحل اللي هي معقولة، ماشي راه في مراحل راه لا حباس ولا كذا ولا عندك الشيء الوسخ. باقا امي كنبوس يدها داخلا وخارجا، ماشي تصليص ولا عبودية ولا كذا، التقليد ديالنا والله يسمح لنا من الامهات. ونتمنى من الله الشباب المغربي ما يوصلش هذه المرحلة اللي وصلنا لها حنايا، حيت حنا خدنا واحد العبرة اللي هي وسخ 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 وسخ، وتلاقينا مع واحد الناس وسخ وسخ، واحد الناس نقيين في نقيين في نقيين ولا داخل الوسخ، وخدينا منهم واحد شوية ديال الحمد لله. ومع الوقت اللهم لك الحمد لقينا نقا. وحنا كيما جيناكم ولا بنا لكم موسخين راه غتقولوها، بنا لكم نقيين راه غتقولوها. الله يسمح لنا من الولدين. والتحيه خوتي من البلية، كاين ال sport، كاين الخدمة، كاين l'entraînement، ثلاثة د الحوايج. الحمد لله راه داروا لكم الويفي، داروا حتى وقتنا ما كانش هادشي. عندك من تستافد، دخل عند الانبياء، عند الرسول، تدخل تتفرج في سيدنا علي استغفر الله رضي الله عنه. حنا ماشي شيعيين باش نقولوا عليه السلام. دخل تفكر، دخل عند سيدنا حمزة، دخل عند خالد بن الوليد، سيف الله المسلول. هذوك هما الاساطير. وشوف الناس كيعاشوا، الناس كيدوزوا، ما كانش عندهم هذا الشيء هذا، كان عندهم هاد رباله والسيف الله اكبر والبركة. يقدر ياكل في العشاء ودابا كلشي ولا الحمد لله. اللهم لك الحمد. الشيء اللي ما صليتيش والله الله لا يسمح لك وانت مسلم، والله الله ما يسمح لك بالله العلي العظيم. حاول راسك، دير اللي بغيتي، يقدر ربي يجيب لك العفو شوية بشوية. صلي وعبد الله ورحنا مسلمين وبعد من البلية، والله يرحم لك الوالدين. راه تعذبنا، راه مقهورين، انا تصاور راه عياقه لا والو، ومعذبين ومقهورين اخويا. عرفتي اخويا كنت كنبيع الربيع دابا المدة واحد ديال 26 عام غير الربيع. عرفتي دابا شنو غتلقى عندي؟ غتلقاني ملياردير هنا في سلا غير الربيع. ولكن ما مدوزش هذاك الشيء، دوزت البلية والوسخ. اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال. احنا اللي عطى الله هو هذا. والتحيه لخوتي المغاربة. الله يجعل ربي يخلي لكم الميمات ويسمعوكم كلام والديكم. وواحد كلمة بعد الوالدين اللي كيضغطوا ويضغطوا ويضغطوا على ولادهم في شي اشياء اللي ما خاصكمش تضغطوا عليهم، حتى كيتفرقعوا هذاك التفرقيع الا خرجك التفرقيع خايب خسرتي. كما قلت لك قبيلة تقدر تطل تغوت لولدك وطلع تنعس تلقاه كيف تخلق في جوان، ولا تقدر تخرج تقرب على بنتك فين هي تلقاه شاده شي برهوش مكاليه مع شي حيط كيدور معاها هضره، ولا الا يوصل شي واحد لهذا الشيء راه البلية اللي كتوصل لهذا الشيء، يا بليه التليفون، يا بليه الهضرة، يا بليه الناس، يا بليه البلية، يا بليه اي بليه، نقصوا منها شي شوية وتوصلوا لواحد شي حاجة زوينة. الله يرحم الوالدين. والتحيه للقناة ديال انا بريس، مرحبا بها حتى هي اليوم معنا، ما نفوتوهاش، ما تفوتناش بالرجوله، ماشي من الطفولة، هذه هضره كتبقى ديال الزنقة، بالرجوله اللي خلاوها الاساطيره كما قلت لكم في الاول، حيت كانت في الدنيا كانوا الرجال بكري. مرحبا بكم انا بريس، مرحبا بكم اخوش. يعني كيف ما قلنا كلمة اخيرة حتى انت يعني دوزتي ومع الاسف واحد الطريق اللي شوية خايب، ولكن الحمد لله يعني الحمد لله تنقدنا، الحمد لله تنقدنا، توجهتوا لطريق مزيانه. البلية ما فيها ما يدار باش نوصلوها يعني للشباب. البلية اخوشي اللي قبلها ما عمرو غيدير فلوس، ما عمرو يكسب الصحة، ما عمرو غيلبس، فهمتيني؟ ما عمرو غيشوف هادشي اللي قلت لكم كامل، ما عمرو غيشوف وجهه زوين، حتى وجهه زوين ما يحلم لا بسنان ولا بوجه ولا بحتى حاجة، فهمتيني؟ لا سنان لا صحة لا فلوس لا حتى شي حاجة. وهذه نصيحة للشباب كامل اللي طالع دابا ديال هاد الاجيال الصاعدة، تنصحهم الوالدين تا هما النصيحة الاولى يراقبوا ولادهم. وشوف اخويا واخا يراقبوا الوالدين، كاين اللي طاغي على امو، فهمتيني؟ كاين اللي قدامو ما تتهضرش مع امو كاع مرة، ولكن داكشي من الوالدين. انا كاينه واحد النسبة اخويا تيطلع. انا بالنسبة لي انا كنت نقرا تنسالي من المدرسة خويا كيجعلو تولي طغى على امو. البلية صاحبي ما كتسيطرش عليه. انا امي اقسم بالله كنت نخرج من المدرسة مع ديك بقيت مثلا الوحدة، هادشي بيا ما باش كنت نقرا، من مور الغدا اش كدير ليا؟ كتنعس، كدير حدا عصا طويلة من هنا حتى للباب، نعس تغدى ونعس، ماشي تغدى وخرج لعب مع الدراري. انا تنبغي سلت لي انا هربت، تدير ليا بديك العصا لاي رجع وليدي تنعس. ولكن من موراها رخبوا علينا واحد شوية صافي تما المحيط ساهل في انك. وما تنساوش تابوناو مع صفحة انا بريس الجريدة المغربية.